قصيدة أنثى كفراشة بيضاء تتغنى كحمل صغير يدعى أنا أنثى أستحق تكريما لا يفنى واستحق التاج وأستحق العلا أنا أنثى أنوثتي أستمدتها من حوى لها يركع الرجال بمقاماتهم الأسمى مهما يمقتونني سأظل الأحلى أجمل ما يقولون عني أنني أنثى يظل سحري كنسيم يتغنى حتى لو خدت المعارك والحروب وحملت القنابل وخالفت الوجود تظل أنوثتي معهودة حتى لو أقلعت جوا وقطعت البحور أستمر كما أنا وأظل أنثى قبطانا أو بحارا رائدا أم مهندسا معمارا سأثبت أنني دوما أنثى تركع لها المناصب بصفة عليا أنا الأم الفضلة أنا الزوجة الأولى أنا الطفلة الصغرى والأخت الكبرى أنا الجدة الأوفى أنا التي لا أحذى يراني كما ربي يرى أنا التي مهما أضحي من عنده سبحانه أجزى فمن ينكر أنوثتي وعن الواقع يتخلى إحن رؤوسكم حين أموت وحين أفنى فلن تجدوا غير الأنثى تكون لكم تاجا أسمى يقي رؤوسكم من هموم الدنيا ويحميكم من ضربات الشمس والخيانات الكبرى ليست الخيانة خيانة الذكر للأنثى بل الخيانة العظمى هي انسحاب للذاكرة فتصير أنت من دوني أنا أعمى تحيات دليل الرحبان ترجمة نانسي قنقر